السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بقى يا حبايبي جيت لكم فيديو جديد وروتين جديد، وطاقة ايجابية جديدة وطاقة مستخبية على احلى واغلى متابعين في الدنيا. صباحكم عسل، صباحكم فل، صباحكم ورد، صباحكم رضا من الرحمن. النهارده بقى يا حبايبي قلنا نعمل بقى روتين كده، هنقلع الملوخية كده مع بعض، علشان خاطر بقى كل سنة وانتم طيبين. هنشيلها بقى وما عادتش عايزة تطرح، عايزه تطلع ورق حلو كده وتكبر. فهنعمل هنشيلها ونزرع حاجه تانية مكانها. خلاص بقى اوانها، خلاص هي بتبقى في الصيف يا حبايب قلبي، فطبعا الشتاء داخل، ففي حاجات تانية وخضار تاني بنزرع. هنزرع بقى مكانها خس، سلق، خضار محشي، اي خضار تاني يا حبايب قلبي من اللي بنزرع في الشتاء هنزرعه مع بعض. تمام. فطبعا جوزي كده قال لي صباح عليكم، واقول لكم صباحكم ورد، صباحكم فل. وقلع كده الملوخيه، سبته انا بقى وطلعت على السطح. عملت على السطح يا ملامار؟ استهدي بالله، جبت فرخيه حلوه بلدي كده يا حبايب قلبي، لقيتها دبلانه كده مش مظبوطه. قلت لها انا بتلكك، تعالي. ذبحتها ونضفتها كويس، وجيت حط الحل على النار، وفيها البوكيه جرنيه بتاعنا الورق اللورا والحبهان والحاجة الملح والفلفل وكمون وطماطمايه وبصلايه، وكان الله بالسر عليه. والفرخه بتاعتنا الجميله هي حبايبي نضفتها، وبليت شويه رز غسلتهم كويس، وجبت بصلايه محترمه كده. طبعا علشان خاطر بقى نعمل خلطه كده، رز بالخلطه كده في قلبها، رز بالبصل كده يا حبايب قلبي بالتوابل. بصوا تاكلوا صوابعكم وراه، تاكلوه قبل الفرخ. ما شاء الله الفراخ البلدي يعني على طول لازم تحشيها. وحطينا التوابل بقى الجميله بتاعتنا كده، في ملح وفلفل اسمر وكمون والسبع بهارات، وقلبي بقى في بعضهم. لو في بقى معلقه زبده كمان يبقى انت كده عملتي الصح. وحطينا الملح بتاعنا على الخلطه على الرز كده، ودعكناهم دعك كده معتبر مع بعض. تمام اهو. وبعد كده بقى نحشي كده. طب ليه مش سويتيه نص سوا زي ما بتسوي يا ام الامور؟ لا يا حبايبي، الفرخه كبيره في السن، فطبعا هتسوي الرز وهتسويه كمان، هتاخد لها ساعتين على النار وزياده. فطبعا هتسوي. والكبده كده بقى يا حبايب قلبي حطيناها كده في الزلموكه وبعد كده كتفنا الفرخه بتاعتنا الجميله اهو زي ما انتم شايفين كده، ونفضناها من الرز. وبعد كده ونحشي كمان الرقبه يا حبايبي اهو. ما شاء الله شايفين الجمال. وبعد كده بقى ننزل بقى على الشوربه بتاعتنا الجميل. شايفين بقى؟ اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. كان الفرخه تعمل لها 2 كيلو. وده بقى يا حبايب قلبي السمين اللي طالع من الفرخه، شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين عامل ازاي؟ ده بقى الدسم بتاع الشوربه يا حبايبي اهو. سوي بقى الكلام الجميل ده كله مع بعضه. تاخدي بقى تستوي براحتها خالص، تغلي غلوه، وبعد كده هدي عليها النار وسيبها تستوي مع نفسها. شايفين بقى الجمال؟ شايفين الشوربه البلدي؟ بلدي البلدي يوكل. ما ربيتيش يا حبيبه قلبي ما بتاكليش، اللي ما بيربيش ما بياكلش اهو. جيت بقى جبت حله تانية على النار كده. هتاكلوا يا ولاد جنب الفراخ دي؟ انا هعمل رز وملوخيه. قالوا لا يا ماما، عملنا رز حشو. رز حشو ده يا ام الامار؟ جيب اصبروا معايا، من اللي احنا حشينا منه الفراخ هنعمل زيه بالظبط يا حبايب قلبي. تمام. تسموه رز حشو، تسموه رز بالخلطه، تسموه زي ما تسموه، احنا بنعمله بالطريقه دي. جبت شويه زيت، وجبت بصلايه محترمه برضو. احنا النهارده هدرنا بصل كتير بس مش مشكله، الاكله تستاهل. وبعد كده بقى هنشوحها بس كده يا حبايب قلبي. شايفين الفرخه بتستوي ما شاء الله. وبعد كده هننزل بقى بالتوابل بتاعتنا، وننزل بالرز، ونديهم بقى برضو مع بعض كده كلهم تشويحه معتبر اهو. نشوح الكلام الجميل ده كله مع بعضه كده، بس اوعي تشوحيه من الشباك، شوحيه في النار على النار. قلب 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 كده، علشان الرزايه تطلع معاك مفلفله وجميله كده. لازم تديله التشويحه دي. وهنسقيه بقى الشوربه يا حبايب قلبي. يا عالجمال ياه اهو. ايه رايكم بقى؟ ونظبط الملح بتاعنا، ونزود بقى كمان شويه ميه كده حبايب قلبي، ونقلب الرز كده في القعد بتاعه ونظبطه، نغطي عليه ونسيبه يستوي. اكل سهل وسريع وبسيط يا حبايب قلبي، مش هياخد منكم اي حاجه.
اللي وصل معايا بقى هنا وما حطش اللايك بقى يحط اللايك ويفعل الجرس عشان يوصل له مني كل جديد، يا احلى واغلى متابعين في الدنيا. هذا الرز بتاعنا الجميل اهو اتشرب واستوى كمان، وهدينا عليه واستوى وشلناه يا حبايب قلبي. تمام. وادي الفراخ بتاعتنا الجميله برضو ايه استوت. هنعمل ايه بقى في الحله التانية الجميله كده يا حبايب قلبي؟ شوفوا هنعمل ايه. الفراخ بتاعتنا ايه سايبينها بصوا عشان تدوب دوب اهو. انا غزغزتها كده بالسكينه علشان اشوفها ايه استوت ولا لا. هناخد بقى شويه شوربه كده من الشوربه الجميله بتاعتنا دي بقى، هنعمل منها ايه كذا حاجه اهو. شايفين؟ هنعمل بقى ايه طبقين ملوخيه كده حبايبي يستاهلوا بقكم. هنحط الشوربه كده في الحله، ونزلت بقى عليها بالملوخيه الناشفه الجميله بتاعتنا، ونديها تقليبه كده. وبعد كده بقى ايه نعمل الطشه بتاعتنا. تمام. انا مش عايزاها تقيله، انا عايزاها خفيفه كده لان هناكلها ايه برز. تمام. جبت طبق ألمونيا ونحط بقى فيه مادة دهنية، وبعد كده بقى ايه ننزل بالتومة بتاعتنا الجميلة علشان خاطر ايه نديها ايه تشويحة كده، وننزل بقى نشهق شهقة الملوخية اه. وعندنا بقى ايه هريسة الشطة بقى الجميلة دي كده يا حبايب قلبي، نحط معلقة كمان تدي طعم للملوخية اهو. شايفين المطة اهو ده غلوة واحدة كده حبايب قلبي، وننزل بالطشة وبعد كده نطفي ايه النار على طول. ولا اسهل ولا اروع من كده. وهنا بقى كنت ايه ابني مش عايز ياكل ملوخية، فطبعا قلت ايه نعمل طبق فتة كمان جنب الجمال ده كله يستاهل بقكم. جبت رغيفين عيش وقطعتهم وهن ايه حمصهم كده على النار، وبعد كده ايه نعمل الفتة بتاعتنا. استاهل لايك بقى على الجمال ده كله ولا لأ؟ يلا حبايب قلبي كده شجعونا كده بلايكاتكم الجميلة وكومنتاتكم الجميلة. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمة في حياتي يا أغلى وأحلى متابعين في الدنيا الملوخية شايفين الشقة؟ شايفين الملوخية وجمالها؟ أيوة كده هو ده أحلى ملوخية، أحلى من ملوخية الشيف براك بنفسه. شايفين الجمال؟ هنعمل بقى ايه كمان جبنا طبق تاني وحطينا برضو مادة دهنية والتومة، وهنعمل طشة للايه للفتة. هو كله النهاردة طش في طش كده اهو. عملنا حمصنا العيش كده يا حبايبي، والتومة بقى ايه نقلبها كده لحد ما تحمر معانا، وننزل عليها بايه بالخل، شوية خل كده علشان خاطر نعمل ايه الطشة الجميلة دي اهو. ايوه كده شايفين الحركات والتكات؟ نقلب بقى الكلام الجميل ده كله مع بعضه، وبعد كده بقى ايه ننزل بقى نحط بقى كده نسقي الفتة من التتبيلة الحلوة دي والتومة الحلوة دي اهو. بعد كده بقى نحط على ايه وشها الرز ونسقيها الشوربة اهو. شايفين الرز بتاعنا يا جمال مفلفل وجميل ازاي، ولا الطعم حكاية. تسلم ايدك يا ام لمار. ايوه كده نسقي بقى الشوربة كده اهو. شايفين الجمال؟ شايفين الفتة وجمالها؟ ننزل بقى بايه بقيت طشة التومة بالخل كده على الرز برضو،
لو عندك بقى ايه طماطم صلصه بقى ولا كده تحط بقى تزينها على الوش كده. ياه، بس انا بصراحه ما كانش عندي وهو اتحتم عليا عايز فته، قلت طب يلا بقى انت كلها كده بقى، وما عملتلوش ايه طماطم بصلصه يعني. وحمرت بقى الفرخه بتاعتنا الجميله كده اهو، شايفين بقى الجمال، اللون الذهبي الجميل ده. يا رب فيديوهاتنا بتنول رضاكم يا احلى واغلى متابعين في الدنيا. وفيديوهاتنا بتعجبكم. لو عجبتكم بقى ما تنسوناش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. وهنا بقى غرفنا بقى الاكل الجميل ده كده يا حبايب قلبي بالهنا والشفا. اتفضلوا معانا يلا. ايه رايكم بقى في الجمال ده؟ احلى واسهل واسرع اكل يا حبايب قلبي. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.